بعد تطورات الاسبوع اللي فات بقيت فعلا مش عارف احنا اللي هنقضي على الكورونا ولا هو اللي هيقضي علينا. احنا اللي هنخلص الاول ولا هو، واللي هيفضل مننا هيعمل ايه؟ بس بغض النظر، انا كل اللي محتاجه دلوقتي ان اهدي اللعب شويه وكفايه عك عشان مش وقتك خالص يا سوزي دلوقتي، عشان محدش فينا ضامن بكره. نفسي انام واصحى الاقي كل ده خلص وكل حاجه رجعت زي ما هي، بس للاسف انا متاكد ان حتى لما الازمه تخلص وكل حاجه ترجع زي ما هي، في حاجات عمرها ما هترجع زي الاول. سنه 2015 كانت فتره في حياتي شبيهه جدا بحياه ناس كتير دلوقتي. حصل لي مشاكل وسبت شغلي وحياتي اتدمرت، ووصلت اني حرفيا بقيت مش لاقي اكل الا بالسلف. فاكر ساعتها كلمت اخويا وكان في السعوديه وقلت له حتى لو هاجي اقف في بيتزا هات ما عنديش اي مشكله، وبرضه ما عرفتش. مقفله تماما، دعيت صمت عملت كل حاجه وبرضه ما فيش. لحد ما مره واحده صحيت في يوم لقيت رساله على الواتس من واحد صاحبي ما اتكلمناش بقالنا سنين، بيقول لي ايه رايك تسافر مانشستر في رمضان. طبعا انا ما كنتش حمل اشتغالات ساعتها، بس ماشي يا عم اشتغلني. رديت عليه وقلت له اسافر، وهوب ببص لقيت رقم دولي بيكلمني والحوار طلع بجد وبيقول لي مستعد. قلت له ايه اللي مستعد ده؟ انا جيلك من دلوقتي وكان رمضان لسه فاضل عليه 3 شهور. قلت له مش اهم حاجه عندكم في المسجد مصحف اقرا منه؟ قال لي لا انت هتصلي من غير مصحف. قلت له بس انا مش حافظ حاجه. قال لي طيب خلاص معلش للاسف هو هنا الشرط الوحيد انك تكون حافظ، لان الصلاه من غير مصحف. قلت له طيب خلاص انا حافظ. قال لي انت لسه قايل لي حالا انك مش حافظ. قلت له يعني قصدي مش مراجع يعني، بس حافظ والدنيا تمام. قال لي طيب تمام، وباقي التفاصيل احنا الاقامه والاكل وتذاكر الطيران وكل حاجه علينا، وفي مبلغ بسيط كده هديه نتمنى ان انت توافق عليه. ولقيته بيقول لي رقم قد مرتبي في مصر في 6 شهور. قلت له يا باشا انت لو مفيش فلوس خالص انا جاي، دي مانشستر سيتي يا عم. قعدت الكام شهر اللي قبل رمضان بحاول احفظ على قد ما اقدر، بس طبعا الموضوع شبه مستحيل، ده غير ان انا عمري ما صليت قبل كده التراويح بالناس. المهم ببص لقيت نفسي مره واحده هناك وكده، انا بالنسبه لي مش عايز اي حاجه تاني من الدنيا. اتفاجئت من استقبال الناس هناك واحترامهم وفرحتهم، وحسسوني ان انا شيخ المشايخ. والراجل اللي كلمني واتفق معايا كان فخور بيا جدا، والناس كلها عماله تشكره انه رتب لهم مع شيخ من مصر. فبقى صعبان عليا جدا، لاني كنت متاكد ان بمجرد ما هفتح بقي في الصلاه هيعرفوا ان انا مش شيخ ولا حاجه، ولا حافظ ولا صوت ولا تجويد، وساعتها هيمسكوه هينفخوه لانه عمال يشكر لهم فيا ويقول لهم انه ضامني برقبته. فانا قلت انا كده كده لازم اقول له اللي فيها واللي يحصل يحصل. كلمته قعدنا في يوم الصبح وكان تاني يوم رمضان، يعني بالليل هيبقى فيه اول تراويح. قلت له بصراحه انا محرج منك جدا ومش عارف اقول لك ايه، بس فعلا انا مش عارف انا بعمل ايه هنا. قلت له مصر مليانه شيوخ ومقرئين احسن مني مليون مره، صوت وتجويد واسلوب، واي حد فيهم يتمنى نص الفرصه اللي انا فيها دي دلوقتي. لقيته رد عليا رد غريب جدا، وتقريبا هو مش عارف الرد ده عمل فيا ايه. لقيته بيقول لي القران اتى بك. سكت وخلصنا كلامه ورجعت المركز بفكر في الكلمه. قرآن ايه بس ده اللي اتى بيا، اللي انا ما بفتحوش اصلا غير في المناسبات، ده ان فتحته يعني انا اللي ما اهتمتش وربنا اللي اهتم بيا. صعبت عليا نفسي والله وعيط، ونويت ان حتى لو مش ده مكاني بس هعمل اللي هقدر عليه وهجيب اخري. قعدت رجعت كتير وقرأت الجزء اللي هصلي بيه كتير، ونزلت اصلي بالناس وانا عارف ومتأكد اني اقل من اقل واحد فيهم. يوم في التاني في التالت اتفاجئت الناس مبسوطه. المنطقه اللي كنت فيها بقت كلها بتتكلم عن الشيخ اللي جاي من مصر، والناس بدات تيجي من مساجد تانية. اكتر من 100 واحد نفسهم يخرجوني ويفرجوني البلد اللي انا عمري ما كنت بروحها في احلامي حتى. الناس بقت توقفني تتصور معايا وانا والله ما كنت فاهم ايه اللي بيحصل، بس كان في حاجه واحده بس واضحه بالنسبه لي، ان اكيد مش هرجع تاني زي الاول، ولازم احترم نفسي بقى. كفايه عك لحد كده. ربنا كرمك اهو بدون اي تخطيط منك، وحياتك اتغيرت 180 درجه، وكل حاجه اتهيأت عشان تكون انسان مختلف. وهنا كانت الصدمه بمجرد ما رجعت من السفر. رجعت تاني زي ما كنت قبل السفر بالظبط. يلا سيفيهاتك في كل حته بسرعه عشان تشتغل، واشتغلت فعلا وسبت القران تاني، ورجعت تاني زي ما كنت قبل السفر لحياتي اللي انا كنت فاهم ان انا متحكم في كل حاجه فيها بشطارتي، وكأن مفيش اي حاجه حصلت. وساعتها بس عرفت الحقيقه اللي فعلا الواحد فينا لما بيعرفها ما بيحبش يصدقها. طبعا القصه ما خلصتش لحد كده، الحمد لله بعتولي تاني وسافرت تاني وتالت واشتغلت بره فترات طويله، بس انا مش بحكي عشان كده اصلا. اللي انا عايز اقوله ان حياتي قبل السفر كانت واقفه تماما ومتدمره زي حياه ناس كتير دلوقتي متدمره بسبب ازمه الكورونا اللي احنا فيها، ومره واحده اتغيرت تماما والحال اتحسن. وده اللي هيحصل لكل الناس بعد الازمه دي، سواء بعد فتره طويله او قصيره. فالسؤال الاهم دلوقتي، انت فعلا مستعد تعرف الحقيقه؟ الحقيقه بتقول انك لو في خلال الازمه دي والوباء العالمي ده اللي مخليك غصب عنك قاعد في البيت برضه مش حاسس باي خوف من ربنا، ولا عارف تغير نفسك، ولا قادر تنتظم في الصلاه، ولا حتى تقرا قران، فالازمه دي هتخليك تكتشف ان ده مش هيحصل في اي مرحله تانية في حياتك لحد ما تموت، مش زي ما انت كنت بتوهم نفسك ان هيجي يوم وتتغير. وهتبقى متاكد بالتجربه العمليه زي ما بيقولوا، مش هيبقى عندك شك في كده. الحقيقه الاتقل والاسوأ بتقول ان بعد ما الازمه دي تعدي وتخلص هتلاقي نفسك رجعت زي ما كنت قبل الازمه بالظبط، سهراتك ومهرجاناتك وكل العك اللي كنت بتعكه بس اضعاف اضعافه. الايه بتقول بعد بسم الله الرحمن الرحيم: واذا انعمنا على الانسان اعرض ونأى بجانبه
واذا مسه الشر فذو دعاء عريض. الايه دي دايما لما بنقراها بنقعد نقول اخص، معقول في ناس كده؟ لا حضرتك مش في ناس كده، ده انا وانت سعادتك مفيش وصف لينا ادق من كده. الحقيقه اللي للاسف دايما بنعرفها متاخر هتخلينا متاكدين ان البلاء ده كان درس لينا عشان نجيب درجه احسن في الامتحان. بس احنا كل اللي عملناه استغفر الله العظيم اننا عاملين زي اللي قاعد كل شويه يسال الاستاذ ويقول له ها خلصت شرح؟ شاغلين بالنا قوي الدرس هيخلص امتى، ومش شاغلين بالنا المفروض نتعلم ايه من الدرس، وان الدرس ما يخلصش قبل ما نبقى اتعلمناه. صدقوني لما الشرح بيخلص الامتحان بيبقى اصعب بكتير. الفجور اللي هيحصل بعد انتهاء الازمه او اللي ما انتهاش ساعه الازمه نفسها هيبقى حقيقه هتفضحنا كلنا قدام بعض. هنبص في وش بعض واحنا عارفين بقى اننا نستاهل عذاب ربنا اللي بجد مش فيروس يخليك قاعد في بيتك وتغسل ايدك بالميه والصابون. وكل ما الازمه كانت اقوى كل ما بتكشف حقائق اكتر صعب اننا نعيش بيها حتى لو الازمه خلصت. فيا رب ما توريناش حقيقه اصعب من كده، ما توريناش مين ممكن ياكل مين عشان يعيش ومين هيظلم مين ازاي يا رب، لاننا فعلا مش حمل ظلم نفسنا ومش هنعرف نعيش بعدها والله. يا رب مكسور، ولو كان عندي حل كنت عملته من زمان بس مفيش. وبجد الدرس المره دي ما يتنسيش، ومفيش حد هيرحمني لو اللي خلقني ما رحمنيش. ايه في ايه؟ بيقول لك لقوا علاج ومفيش وفيات خالص في اي مكان في العالم والناس كلها بدات تخف. يا عم اشتغلات اكيد، يا عم اشتغل كده. ايه الصوت ده يا ابني؟ الناس ماليه الشارع بيحتفلوا وخربينها، يلا بينا. ده بجد والله. يا نهار ابيض، يا سوزي وحشتيني يا بنت